I got that California. اهلا عسلامة، مرحبا بكم نشكر في فيديو جديد معكم من فلاش جيمز. كراكن مبروك. ان شاء الله في الفيديو هذا باش نعملوا شنو نوريكم معناتها كونفيغوراسيون تحفونه. مثلا شنو نوريكم كيفية لما قطع بيسي، نوريكم احسن قطع بيسي تنجموا تلموهم في المارشي معناتها في الانترنت في جوجل. شو نشوفوا ويكي، شو نشوفوا سكوب، شو نشوفوا موجا بيسي، شو نشوفوا برشا حاجات. اليوم على فكرة العيد، اليوم نهار الاربعاء قداش 5 جوان. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وخلينا نبدا. الولاد عنا من الاول لحظه برك. نجيبو كالكول. الولاد كيما تشوفوا توا باش نمشيو الكومبوزون جيمر. تشوفوا البواتيه، شوفوا ارخص سوم معناتها. هذه مثلا هذه تعجبني، بواتيه تعجبني. حاجه برك اللي ما عجبنيش فيها ما فيها الشراود اللي تغطي الباور سبلاي والكوابل تاع الباور سبلاي، معناتها مش يكونوا الكوابل ظاهرين من الفوق هكا كما تشوفوا. باش ناخذوا البواتيه هذه 119 دينار نزيدوهم. بعد البواتيه اش يجينا الكارت مير. كارت مير ننصحكم ما نعرفش انت ولا الاحتياجات نتاعك، مثلا مش نوريكم كما الكارت مير اللي عندي توا اللي شريتها. لحظة برك. هذه كارت مير بي 360 جيمنج برو كاربون، حاجة جيمنج برو كاربون. السوم نتاعها يعمل في 419 دينار، خذيتها في رميزي السوم نتاعها 469. الكارت مير اللي ننصحكم بها كان مش تاخذوا اي 5 9 جينيراسيون 9400 اف معناها. عندكم لحظة برك هاش 310 يخدمها مريقل، ما عندك حتى مشكلة، جست منظره برا اللي حاجة متخلقش هي. يعني خذيته على المنظر الكارت مير هذيك كما تشوفوا فيها الار جي بي. حبيت كارت مير ار جي بي من الاخر. ولا عندكم بي 360 ام دي اس 3 هاش تاع جيجا بايت 300 دينار محسوب. بي 450 دي خاطية، اتش 270 دي خاطية. بي 360 هذه مثلا اي تي اكس الفورمول تاع الكارت مير هذه. انا ننصحكم بهذه فافونتاج اكثر من الام معناتها من الاصغر منها بين الميني اي تي اكس وال باش ناخذوا هذه 365 345 شنو 345 نتعدى الحاجة اللي بعدها واللي هي الاليمونتاسيون اللي هي الباور سبلاي ولا غير ذلك. ننصحكم في الباور سبلاي ما تاخذوش باور سبلاي رخيص، خاطر ينجم تضر القطعة نتاعك. مثلا في شي جارونتي. فما حكاية اخرى نتاع باور سبلاي نجم نحكيو عليها في فيديو اخر خاطر حكاية طويلة برشا. ناخذو ال 450 واط 80 بلس 35 159. بعد الباور سبلاي يجينا ديسك دور اتش دي و اس اس دي. الحاجة الأولى ال اس اس دي لازم تكون عندك اس اس دي، خاطر البيسي من غير اس اس دي لا يمتازي مرضينش كيما البيسي نتاعي زي البواتيه وبرا. خاطر عندي قطايع بعتهم كارت مير بروسيسور القدم البنتيوم ولا 110 ام بعتهم باش ناخو اي 5 9 جينيراسيون والبي 360 هذيا، وان شاء الله على قريب اكران 144 هرتز. باش ناخذ اس اس دي 60 جيجا جست تصب فيه ويندوز، ومثلا تصب فيه فورتنايت، تصب فيه حاجة تستحقها باش تكون سريعة، حاجة باش تستحقها انت كتستعملها يوميا، تستعملها كل ديما، حاجة ضرورية. 65 دينار. ديسك أقل واحد 139 انتيرا. بعد الجرافور ما حاجتناش كارت جرافيك
كارت جرافيك شوفوها كيفاش. والله كارت جرافيك تو ننصحكم بال 1650 جي تي اكس 1650 كجينيراسيون جديدة طلعتها انفيديا، والبرايس بوينت كما يقولوها تحفونا على الاخر. وشوفوا معناها بي ان واي دي نورمالمون اي بي ان واي اوفر كلوك 619 دينار. الحقيقة ما عندي ما نقول فيها، هي خير من 1050 تي. هذه تحطها في مخك معناتها باش ناخذو 1650 الرام صحيح. الرام مجي قاعد دي اركاد بي ان واي، والله بالرسمي سومها تحفون مش خايب معناها 180 دينار. مليون وستة وعشرين. البروسيسور توا في الوقت هذا ننصحكم بالليترو 200 والا عندك الليترو 200 حاجة تحفونة زاد على الاخر. قداش هو 3.9 ولا قداش 3.6. باهي الولاد احنا تو مش نعملو بيسي كبيسي مش يطول معاك. الكارت جرافيك تنجم تطول معاك كما تنجم ما تطولش معاك انت مثلا الجوت جدد اللي مش يطلعوا انت وشنو تحققوا معناتها البوست كلوك وكل شيء البيج كلوك. انت معناتها الكارت جرافيك على قد حالها هي 619 دينار تسمى حاجة تحفون على الاخر. البروسيسور هذا 6 كور 6 ثريدز يوصل حتى يكفي 4.1. اما انت ماكش تنجم توصل 4.1 زي تحطها في مخك مش يوصلك 4.00 4 جيجا هرتز. نزيدو 750 دينار على حسب ثم 2,300 376. كنت تنجم تاخو اي 3 وتوفر 200 دينار. خلينا 250 هكاك، لا 200 دينار كاو كومبوزون جيمر نورمالمون صحيح. ريفرواديسمون ناخذ هذه باهي ار جي بي تتفر ار جي بي نزيدو 89 هذه بصراحة تاخو ماكش تندم عليها. كولورات اللي فيها رجيب تحفونين على الاخر. وزيد كولور ماستر شركة معروفة معناتها ما عندك الناس تخاف. وفيها ياسر هيت بايبس معناها اللي مش يعاونوا على التبريد متاع البروسيسور. كان نكون عملنا بيسي ميد رينج يسمى بيسي ميد رينج ودو نقاز. ماكش تراو اما 2465 بيسي مش خايب على الاخر. وننصحكم مثلا تاخذوا كيما هكا اذا كان انتوما تحبوا مثلا حاجه تطول معك اكثر، يا اما تاخذ جي تي اكس 1060 كيما اللي عندي اوكي، والا تاخذ جي تي اكس 1660 تي اي ولا مش تي اي ما يقلقش زوز تعرفوني. نزيدو نشوفو كارت جرافيك هذوما 2,465 نقولو 2,500 احنا بك التوصيل والليفريزون كل شيء. مثلا كان مش تاخذ ليفريزون تي جي تي اكس 1660 حاجة طيارة ما عندي علاش نكذب معناها. تزيد 270 دينار معناتها تزيد 270 دينار قدامش تطلع لك 2,735 أي 2,735 دينار. الولاد داك نكونوا مثلا توا مش تتعداو لحاجة أخرى إلا نكونوا كملنا لليوم مثلا
مش اس بي اس. سكوب. شنو نوريكم زاد السيت نتاع سكوب جيمنج. تدخلوا الكونفيغوراتور، تدخلوا هكا، هذا تحط اللي تحب لهنا. مثلا نشوفوا بي سي خو البي سي نتاعي قداش يطلع، وانا نشوف روحي قداش متكلف. الحسبة تطلع لهنا. فين الحسبة؟ 2,939 دينار. انا متكلف لي بالضبط 3,20 دينار. اما كوم يعني شخت عليه البيسي هكا. اوكي لو ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، متنساوش تعملوا لايك شير سبسكرايب. ان شاء الله نرجع نهبطوا كيما قبل، خاطر في رمضان ما هبطت حتى فيديو، وبالرسمي ما هبطت حتى فيديو خاطر كنت ما كنتش في الوردانين جملة، ما كنتش في البلاد، معناها ما كنتش في دارنا، كنت في سوسة كارين دار غادي. كنا خاطر عنا برشا خدمة ما نجمناش نقعدوا هكا مع شقان فترة نروحوا ونرجعوا لسوسة وهكايا مرجع، فهمتي ولا لا؟ كرينا دار غادي وقعدنا غادي في رمضان، وتوا روحنا ديجا البارح برك روحت، تو مش نبطلكم فيديو. ونحب نقول لكم ان شاء الله عيدكم مبروك وسنين دايمة، وتنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب. تقولوش بيه قرطاس زي مرة شهر شنو اللي ديما هكا نظهر. Shot like a rocket up into the sky. Nothing can stop me tonight. You make me feel